اهلكم اللي بعتوهن على الحارة عنا، إذا بدكم إياهم يرجعوا سالمين تبعتوا أبو ممدوح وبتتراجعوا لحارة المسكين، ولا بيرجعوا لكم قتلة. معكم 5 دقايق وبس. سمعت سيدي؟ سبس دكشو خنازير. ابو ممدوح معنا، اتركوا عناصرنا وخذوه. تتركوا ابو ممدوح بحال سبيله، مسلمكم 2 من عناصركم، بتتركوا الباب مفتوح وبترجعوا لحارة المسكي، منسلمكم 2 التانيين، غير هالحكي ما عنا. موافقين؟ حرر العنصر لنترك ابو ممدوح. وين العنصر الثاني؟